مرحبا بكم في la chaîne ديالي. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vous présente بريوات معسلين الرمضان، ان شاء الله يدخل عليكم بالصحة والهنا وراحة البال. Pour cette recette غادي نحتاجو 450 غرام تاع اللوز، soit اللوز مهرمش هكذا et après غادي نحمروه في المقله كما انايا درت، حمرته في المقله ولا في le four، حمرته غير شي شوية ماشي بزاف. Et après je vais le mixer. Et aussi on a besoin de feuilles de brick avec الماء تاع البرتقال، الماء النكهة تاع البرتقال، و عسيله باش غادي نطفيوها، و bien sûr غادي نحتاجو الورقه، غادي نحتاجو ليها الزيت باش ندهنوها قبل ما غادي نخدموها باش ما تقصحش معنا. Et aussi غادي نحتاجو 3 تاع 3 cuillères تاع le beurre fondu et معلقه صغيرة تاع القرفه، معلقه صغيرة تاع القرفه، ومعلقة صغيرة aussi تاع sucre glace. وغادي نرجع معكم فاش ميكسيت les amandes. انا درتهم انايا في الطحانه، mais نتوما تقدروا ديروها طحنوه et après تخلطوه باليد، ماشي مشكل. انا je préfère نديرو هنايا. غادي نزيد عليه sucre glace، درت 2 cuillères صغار، وهنايا غادي نزيد عليه معلقه صغيرة تاع قرفه، la cannelle، ونزيد عليه aussi هاد 3 grandes cuillères تاع الزبده، ال beurre. وهنايا غادي نزيد عليه une cuillère تاع المزهر، une cuillère صغيرة bien sûr. Voilà، ودابا غادي نميكسيه ونرجع معكم. وهنايا من بعد ما ميكسيناها في le robot، انا je préfère نديرها في le robot، mais vous تقدروا ديروها يعني تطحنوه ب le robot، après تخلطوه بيديكم، ماشي مشكل. وهنايا غادي ندير شوية تاع الزيت في يديا وغادي ندير هادو على شكل des boulettes، كويرات بحال هكذا. وغادي نوجد هاد الخليط هذا اللي عندي تاع اللوز ونرجع باش نصايب، باش نقطع les feuilles. غادي نصايبها هكذا على هذا الشكل هذا. Voilà، voilà، وغادي نجيو لهنايا وغادي نخشيو. وجدت هنايا الزيت تاعي كتسخن et après درت هنايا le miel، كبيت هنايا le miel باش غادي يسخن حتى هو. من بعد ما صايبت البريوات تاعي كملتهم على هذا الشكل هذا، غادي نقليهم ونطفيهم في العسل وغنديرهم في ال passoire باش يستقطروا. هنايا من بعد ما الزيت تاعي سخنات لا غادي نديرو les بريوات تاعنا ان شاء الله. احسن ندير لهم هكذا. Voilà، ونخليو الزيت تسخن مزيان ان شاء الله. Voilà، نخليو الزيت تاعنا تسخن مزيان et après نخليو حتى يبداو كيحمروا لنا من التحت وعاد نقلبوهم. غادي نقلبوهم ومباشرة نسقطروهم في ساعة من الزيت ونطفيوهم في العسل. من بعد ما تحمروا لنا من التحت غادي نقلبوهم بحال هكذا. من الاحسن الا عندنا هاد ال passoire هذا، هاد الشبيكه هادي، من الاحسن باش ما نتحرقوش. كما كتشوفوا غادي نبقاو بحال هكا حتى نساليو كاع بريوات اللي عندنا، وغادي نديروهم في العسل ونحاولوا نخليوهم شي شوية يطولوا في العسل باش يشربوا مزيان العسيله. Voilà. نديرو لهم بحال هكا، نخليهم يشربوا مزيان العسل. Voilà، من بعد ما قليت بريوات تاعي وطفيتهم في العسل، زوقتهم ب les amandes على هذا الشكل هذا، mais نتوما ممكن ديروا لهم شوية تاع الزنجلان اللي متوفر عندكم. كنتمنى يكونوا عجبوكم، وكنتمنى لكم شهية طيبة ورمضان مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. والى عجبكم الفيديو تاعي، ما تنساوش ديروا لي j'aime باش تشجعوني. شكرا، بسلامه عليكم.